مرحبا. اليوم اجاني ريكوست جمعة الماضي كيف بيعملوا الحمص بطحينة يلي هو بالحمص المزبوط، يعني مش علب، لأنه عم بيعملوا علب عبلقوه مش طيب، ما إله طعمة ولا شي. هو الحقيقة مزبوط، العلب كلها مش مزبوطة وفيها مواد حافظة كمان بتأذي. هلأ بدنا نجرب نعلمكم كيف بنعمل الحمص من البداية للنهاية. هلا اللي بنحتاجهم، الأغراض اللي بنحتاجهم هو حمص يابس حب، وهذا ما عندي كيس أنا هون 2 كيلو حمص. طبعا 2 كيلو حمص مش للحمص بطحينة، فيك تستعملوه لأي شي تاني، بس طريقة سلقة الحمص. الحمص حاب. للحمص بطحينة لنسلق الحمص بدنا كربونة لحتى ننقع الحمص ونرجع نسلقها. هلا الحمص بطحينة بحاجة لحامض وطحينة وحمص طبعا. هلا حنفرجيكم كيف بدنا نعمل طريقة سلق نقع الحمص بالأول، لأنه الحمص طريقة نقعه بدك تنقعوه من قبل بيوم. هلا بدنا نحط الحمص. أول شي بدنا نشوف إذا في شي حبة غريبة بالحمص، بنحط شوي شوي بالصينية، بنحطهم بالصينية شوي شوي ومننقي الحمص اذا في شي حبه غريبه او حجر او شي. هلا هن الكيس اجمالا نضاف، بس انا تاكيدا على الموضوع بحب شوفهم، منقيهم اذا فيهم شي حبه غريبه او حبه خضراء او سودا، الحبه مش مزبوطه بشيلها من الحمص قبل ما انقعهم. هلا بس خلص تنقايه الحمص كله برجع لكم. هلا انا نقيت الحمص، طبعا مش تنقايه نهائيه هاي، من بعد ما انقعهم وتكبر الحبة ينفش الحمص كله برجع بعمل عليهم جردة مرة تانية. بس بدي فرجيكم انه حبة الحمص اللي بتبقى مش كتير منيحة، الحبة شفتوا كيف هي، او سودا او اي شيء انا يعني بحسه مش مزبوط، عرفتوا كيف بشيلها. شفت كيف هي خضراء على سودا، يعني شكله مش حلو. هلا من بعد ما ينقعوا الحمص انقعهم كمان ببين اكتر معي، اذا في اوقات ما ببين مزبوط معي هون، بس وقت اللي برجع بنقعهم وبتنفش الحبة الحمص بتصير حبة كبيرة ببين معي اكتر اياها. اذا في حب مش منيح كمان برجع بشيلهم. هلا طريقة النقع، حطينا الحمص بجاط كبير لانه 2 كيلو حمص هيدا بده ينفشوا لهون يصيروا. بدنا نحط لهم بيكنج صودا يلي هي الكربونة. هلا بدنا نحط الكربونة، ملعقة كبيرة كربونة بتكفي ل 2 كيلو حمص اناف. بس نحط الكربونة، بنحط لهم مي فاترة. هلا بدي احط انا الحقيقة مش فاترة، اكتر شوي سخنت اكتر المي. هلا بدي احطها على الحمص. كل ما هي المي سخنة احسن للحمص، بينفش اسرع بينتقع اسرع. بعد بده المي رح ارجع احط مي على النار شوي وبجي. هلا قلنا نحن ما نضيف بعد مي، عم نحط مي سخنة. شايف بلشت، يعني ليك ما احلاها كيف صارت الحبة بلشت تنفش. مي السخنة كتير مهمة انه تحطوا مي سخنة للحمص، بتسرع عملية النقع. وبنحرك منيح الكربونة، حطينا ملعقة كبيرة مثل ما قلنا، من هاي ملعقة كبيرة طافحة يعني كربونة، وبنحركهم منيح لحتى يدوب الكربونة. إذا لقينا بحاجة نحط مي بنحط مي بعد، لأنه الحمص بعد بده ينفش، بس تلاقوا الحمص نفش زيدوله مي سخنة. مثل ما قلنا بنحرك الحمص منيح ليدوب الكربونة. والأفضل إنه إذا بدنا نحضر أكل بالحمص على الطريقة التقليدية، يعني الأفضل إنه ننقعهم من الصبح لتاني يوم الصبح، هيك بكون معنا كل نهار لنشتغل بالحمص من الصبح للصبح. ومنغطيه بصينية. أول شي بتضل حرارة المي شوي سخنة مدة أطول. تاني شي هيك يعني إذا في برغش أو شي دبانة ما بينزل بقلبه، بكون مغطى لتاني يوم الصبح. هلا بدنا نرجع نطل على الحمص، تركناهم تقريبا ساعة، ما نطل عليهم لنشوف وين صاروا إذا بدهم مي. بدي فرجيكم هن ستاب باي ستاب. شفتوا حبة الحمص كيف صارت؟
حبة عم تكبر، صار بدهم مي ليك لأن صاروا مبينين على الوجه. أنا غليت لهم مي رجعت وبرجع بحط مي مغلية. كل ما بحسهم رفخوا وصاروا على الوجه برجع بحط لهم مي. وقبل ما تناموا بالليل كشفوا عليهم، إذا بدهم حطوا لهم لتاني يوم الصبح بكونوا صاروا منيح. شفتوا كيف هلا غمرتهم المي؟ مي سخنة، كل ما هي مي سخنة أحسن، بينفش أسرع. ما تخافوا من لونهم، هذا كله بده يرجع يتغسل، بس بدنا نشيلهم من النقع. بنرجع بنغطيهم وبنرجع بنتركهم. قبل ما تناموا ارجعوا طلوا عليهم، اذا لقيتون صاروا على الوجه تقريبا زيدوا لهم مي. هلا بدنا نفرجيكم كيف صار الحمص بعد ما نقعناه قبل بليله. من عشيه للصبح، فيكم من الصبح للصبح، بس مش اكتر من هيك يعني. ليك ما احلاهم كيف صاروا. شفتوا الحبه كيف صارت؟ اسم الله ما احلاهم. هيدي الرغوه البيضاء هيدي من الكربوني اللي حطيناها مع الحمص والمي لحتى ينتقوا. 2 كيلو حمص حطينا لهم بالاول ملعقه كربوني كبيره، رجعت زدتهم نص ملعقه كربوني، يعني كلهم بدهم ملعقه ونص كبيره كربوني. هلا بدي اخذهم غسلهم لحتى نحطهم على النار. شفتوا غسلنا الحمص كتير منيح من مية الكربونة، يعني غسلتهم تقريبا شي 4 زوام، غيرت لهم المي وغسلهم اخلطهم وارجع صفيهم لحتى صاروا هيك بهالشكل هيدا. هلا انا بدي احط بهاي الطنجره الصغيره اسلق، ما بدي اسلق كل الكميه، انا نقعت 2 كيلو بالفعل، بس هلا بقلكن ليش. هلا بدي اعبي بهاي، هيدي 1 لتر. حطيت 1 لتر حمص هون، عبيها بالطنجرة لأني ما بدي أكتر من 2 لتر. 2 لتر حمص بدي أسلقهم. هلا مثل ما شفنا حطينا الحمص بالطنجرة وعبيناها مي. طبعا المي لازم تكون اعلى من الحمص لحتى تغلي. هلا بس ينقص تغلي وتنقص شوي المي بنحط لها مي مسقعه، بننقز الحمص لحتى يستوي شوي اسرع. هلا اتس فاني يعني شيء مضحك، ما بعرف مدى صحيتها بس هيك بقولوا. وانا بعملها بهالطريقه الحقيقه. بنقز الحمص بمي مسقعة من بعد ما يغلي، وكل ما بلاقي المي نقصت وحبة الحمص مش مستوية منيح لازم تفرط بإيدكن، بتزيدوا لها مي وبترجع بتخلوها تغلي، يعني بتاخد تقريبا حوالي من ساعة لساعة ونص. هلا من بعد ما غلي الحمص ونقزته أنا عدة مرات بالمي المسقعة، شوف كيف صارت الحبة فاتحة. لازم تكون حبة الحمص هيك يعني بتنمعس بايدك، بتكون استوت حبة الحمص. هلا بدي اطفي النار عليها انا وارجع روح اعملهم بالخلاط. ما بدنا كتير نصفيه من المي لانه بدنا يكون شوي مي، نتفة صغيرة طبعا، مش انه نصفيه على الاخر، واذا احتاجنا بنحط من مية الحمص. اوكي هلا بدي احط الحمص واطحنهم بالاول لحالهم لحتى نشوف انه كل شي تمام. انا هلا بدي وقفها وشوف اذا بدها شوي صغيره من مية الحمص ليمشوا اسرع. مية الحمص السخنه، ما بنحط مي عادي، من مية الحمص بنرجع بنحط الخلاط يشتغل. انا عم بطحنهم هن وسخنين لانه هو سخن الحمص بينطحن انعم، لانه اذا برد بضل مبرغل ما بينطحن ناعم. هلا بدي اضيف عليهم شفتوا كيف صاروا، بس بعد بينطحنوا. هلا بدي اضيف عليهم الطحينه نص كاب، يعني ما ضروري تحطوا النص كله، بتحطوه بتشوفوا لانه ما ضروري يكون كتير طحينه. والحامض كمان هودي مقدار حامضتين، مش رح كل نحطهم كلنا، ححط نصهم وبشوف. هلا وقفت شوي لحط لها ملحه، بدي احط تقريبا نص ملعقه ملح، نص ملعقه، ومندوق ما فينا نكتر لانه ما لازم يكون كتير مالح ولا حامض كتير.
هلا بنرجع بنخليهم لينخلطوا منيح. لازم بدهم وقت لينطحنوا، بدك تخلوهم وقت بالخلاط لينعموا منيح. هلا انا بدي ارجع ضيف هاي لانه بدهم نتفه، يعني هاو نص كب طحينه، مش للكل الكميه، انا ما حطيت كل كميه الحمص اللي سلقتها، 3/4 الكميه تقريبا حطيتها. هلا حطيت لهم نص كب طحينه وعصير حامضتين، هاو بعد في شوي ما حطهم كلهم لانه بتصير كتير حامضه، اقل يعني حامضه ونص، عصير حامضه ونص، ونص ملعقه ملح، وبنرجع بنحطهم بالخلاط. هلا خلص الحمص، طحناه صار ناعم. هلا بدي شيله برده، بدي احطه بالبراد لانه بعده شوي رخو، لحتى اعرف بس يبرد اذا بده بعد رخيه ولا بخليه مثل ما هو. اوكي هلا الحمص انتهى، طعمته كتير طيبه، ملح معدل، حامضه منيح، وما لازم يكون كتير مالح وحامض. هلا الحمص حطيناه بالبراد ليبرد شوي، بعدين بدي احطه بالجات وزينه، برجع بفرجيكم كل شيء. وهذا الحمص اللي بقي المنقوع يلي ما سلقناه، حطيته بكيس زبلة بحطه بالفريزر انا لحتى مرة تانية ما يكون عندي بدي انطر تاني يوم لا انقعه. هاي هيك بكون عندي منقوع بشتغل فيه دغري على الطنجرة بحطهم على النار. يعني نفضي هلا الحمص برد، بدنا نفضيه نحطه بالجات ونزين الجات. هلا خلصنا سكبنا الحمص وزيناه مثل ما شفتوا بحمص الحب والبابريكا والبقدونس، فرمت بقدونس مثل كأنها شتلة بالأرض، وهون الحشيش والوردة معمولة من البندورة. إذا حبيتوا الفيديو والطريقة اللي عملت فيها أنا الحمص، بليز اعملوا لها لايك اند سبسكرايب.